وهذا هو كما كتشوفوا، هذه هي ال forme protection اللي كنديرو معكم. المعلم جلايجي بدر مول الكاسكيطه، القناة ديالو في اليوتيوب معروفه، بدر المكناسي. كما كتشوفوا هذه forme كنديروها فوق واحد الخشب هنايا، كاين مادري باش دايرين هاد الارضية ولاصق بالحديد مع الجناب. هذا واحد faux plafond، يعني faux plafond في نفس الوقت بالكون فوق ال projet. يعني المهم هنايا غادي نصاوبوا الارضية وغادي ندريسيوها نردوها plat، وغادي نصبغوها بواحد صباغه الارض باش تحط الطبيله هنا لا بغاو مثلا ياكلوا ولا شي حاجه، حيت يكون هنا واحد البلاصة، كاين واحد المحل هنايا هو، يعني هذا بلاصة ديال الخدمة، وإلا بغات تخزن داك les produits ديالها وداك الشيء هنايا. وهذه يعني الخشب غادي نصاوبوا لها واحد ال forme هذه protection، forme قاصحة دفعنا لها ال ciment باش الارضية كتقاد الا بغات تحط شي طبيله مسائل كراسة هنايا يجلسوا. هادشي اللي كاين اخوتي. ودابا تشوفوا المحل فين تيتفينا كيرجع الياس الصباغ، وديما تحية النصر.